احنا جبنا 3 منتجات. اول حاجه بوم تشيز، اقول لك انا. تاني حاجه تاني حاجه وتالت حاجه كيكه الهبه. دي اسمها ايه؟ كيكه الهبه. تعالوا ندول الشوطه الاول، البوم تشيز الاول. بوم تشيز. طيب قيم يا عم. هتدوق ايه الاول؟ البوم تشيز. طب دوق ايه، افتح البوم تشيش. كل واحد ياخد معلقه. امسك. هات كده معلقتي. عايزين ندوق نخلص البتاع اللي انت بتقول عليه ده بايه؟ دي بوم تشيز. بسم الله الرحمن كله يدوق. الرحيم. استنى، كل واحد واحد. بسم الله. ولا هتديها كم من 10؟ انا ما دقتش يا جدعان. طب وربنا ما لها طعم. ده اول حاجه. أول حاجة وحشة. كنافة متحمرة. ده كنافه شايطه. ارميها في الزباله والله، ولا واحد من 10 حتى. ده اول حاجه يا جماعه، والله العظيم ما لها لازمه. ندوق كده ايه ده؟ ده الشوطة. مش رز توته. بلبن بقى الشوطة. حلو. دي كويسه بس 5 من 10. ام يوسف بتعملها احلى منها. والله ام يوسف بتعملها احلى منها، وربنا احلى من بلبن. خدوا بقى، خدوا كده. آخر حاجة بقى. بص. عيشوا. لا. لا ايه يعيشوا، ما لهمش ولا لهاش طعم. طب دوق آخر حاجة. دي دلوقتي بقى. ده أغلى واحدة فيهم. دي ده بأمي، ده كيكة الهبة دي. كده الهبه. جميلة. ده هبة. كيكة الهبة ازاي؟ هبة منها دي. هبه ايه يا راجل؟ بص، طب دوق. ادوق بس. ده اصلا البتاع الاولانيه دي سدت نفسي. اوبا. دوق. تبغى راحت اوعي تبهدليني. لا دي حلوة. الله.